أنا اللي مسلم. كوي يوم كون هاي سما. أنت دكان كم يسمع. يدرج. من نزيف تجرر كوكون بنا تميز. ده ألوانه سر ده. هل ممكن عندنا نجار نزيف. لا بعد كذا. يلا ما يتاكل كده. بس يكتي قالوا بعد. إشارة. بيت يلا ما تفاكم. مكره. إن أنت نجار. بس يتنسى جاسي. إن أردنا. بزاف ما. زمان تنالا. زمان تنالا. أردنا تس. بس يكرس كمان. يه. بس. أسكتها. زي كان ساينارو على ده إنسان. أسكتها. مثلا يا. أنا داعين دي الشارع. تسكت كذا. ميجرمونات. وش قد يجي متوابر.